C'est normal الا كنتي عاطي الامل ديالك في واحد الحاجة وعاطي فيها المشاعر ديالك كلها وعطيها وقتك كامل، ومتوقع انها غادي تكون شي حاجة كبيرة في حياتك، متوقع انها غادي تكون شي حاجة مهمة في حياتك، vraiment الا ما صدقاتش غادي يبقى فيك الحال بشكل كبير، غادي يبقى فيك الحال بزاف، لانك كنتي صادق فيها، لانك كنتي صادق فيها وكنتي كتعتبرها انها شي حاجة اللي حقيقية غادي تعيشها في حياتك، غادي تكمل فيها في حياتك. فاش كتوقع شي حاجة اللي ما كتخليكش تكمل فيها، اكيد كيكون الوجع كبير بزاف، ما عندك ما دير. شوف، كاينين شي حوايج في الدنيا هادي كنكونوا باغينهم، ولكن يمكن ما كيكونوش مكتبين لينا، يمكن ماشي ديالنا، يمكن ما عندناش نصيب فيهم. فخصك تكون واقعي بزاف، والحاجة الا مشات وعييتي انك تحاول تردها وما بغاش ترجع فخليها. اللي بغى يكون معاك غادي يكون معاك، الحاجة الا كانت ليك غادي تكون ليك، واللي مشى الله يسهل عليه.